Les élèves, j'espère que vous allez bien. اليوم غادي نشوفوا مع بعضياتنا لو ليكسيك لا لوسون ديال ليكسيك تيماتيك، يعني المعجم التيمي ولا الخاص بواحد التيمه معينه موضوع اللي هو لي فاكونس. واحد المعجم، واحد الكلمات كتكون عندها علاقه بواحد الموضوع معين. هنا في الدرس ديالنا عندنا لي فاكونس، داكوغ. نشوفوا كاع الكلمات اللي عندها علاقه باللي فاكونس. J'observe et je découvre. ألاحظ وأكتشف. ريم et ses parents ont fait un beau voyage pendant leurs vacances. ريم والعائلة ديالها سافروا واحد السفر مزيان في العطلة ديالهم. L'organisation avant de partir est très importante. يعني النظام ولا التنظيم قبل ما نسافروا مهم جدا. Ils ont tout d'abord choisi une destination. أول حاجة داروها هي اختاروا الوجهة اللي غادي يسافروا لها. Puis ils ont effectué la réservation des billets d'avion auprès d'une agence de voyage. ومن بعد ما اختاروا فين غيمشيو مشاو داروا الحجز ديال الاوراق ديال الطائره، لي بيي ديال الطائره، واحد الوكاله ديال الاسفار ياك. sur place يعني تما ils auront d'autres moyens de transport à prendre. يعني تما من سافروا تما عاوتاني خداو مجموعه ديال وسائل النقل اخرى. ils devront monter d'abord d'un bus ou d'une voiture pour faire les safaris. غادي يركبوا في لو بوس ولا في السيارات باش يديروا ديك الخرجات ديالهم ياك. Ils prendront également le train pour se rendre dans une grande réserve d'animaux. وياخذوا كذلك القطار باش غادي يمشيو لواحد المحمية كبيرة ديال الحيوانات. située loin de la ville. يعني تقع بعيدة عن المدينة. chacun des vacanciers pense à rapporter des souvenirs. يعني كل واحد من المسافرين كيفكر باش ياخذ معاه دي سوفونير، يعني ذكريات. acheter dans les bazars de الدخلة، اللي خداوهم من البازار ديال الدخلة. البازار هو كيكون واحد بحال واحد المتجر كبير كيكون فيه غير داكشي التقليدي الخاص بالمدينة. je manipule et je réfléchis. observe les mots en couleur dans le texte ci-dessus. في le texte عندنا des mots en couleur. شناهم؟ كاين عندنا voyage, vacances, organisation, destination, réservation, billet de voyage, le billet d'avion, agence de voyage, moyen de transport, bus, voiture. ça fait safari, train, grande. المهم كاع هاد الكلمات سميتو اللي كنشوفوهم عندهم علاقه بلي فاكونس بلو فواياج. دابا هذا سي ان ليكسيك تيماتيك، هذا هو لو ليكسيك تيماتيك، يعني هاد الكلمات اللي عندها علاقه بالسفر. داكوغ. transport, bus, safari, avion, voyage, réservation. D'accord. هذا هو le lexique thématique. هنا السؤال الثاني de quoi parle le texte. علاش غادي كيهضر النص؟ كيهضر على السفر ديال ريم ياك. كيهضر لنا على السفر ديال ريم غادي تسافر. قلنا le texte raconte le voyage de ريم ياك. غادي يهضر لنا على السفر ديال ريم. raconte le voyage de ريم. ريم غادي تسافر. avec qui ريم part-elle en vacances. مع من غادي تسافر ريم؟ عندنا في لو تكست ريم et ses parents. d'accord. ريم ياك part en vacances avec ses parents. avec ses parents. Quels sont les moyens de transport cités dans le texte. شنو هما الوسائل النقل اللي مذكورة في النص؟ عندنا أول حاجة لافيون ياك، الطائرة اللي غادي تسافر فيها ريم. شنو اخر؟ لو بوس الحافلة، لا فواتور السيارة، et le train قطار. هادو ce sont des moyens de transport. en connais-tu d'autres. واش كتعرف وسائل اخرى؟ cite لي يعني اذكرها. وسائل النقل كاين يعني لو تاكسي سيارة الأجرة ياك. لو تاكسي كنعرف لو تاكسي.
يعني من غير هادو اللي ديجا ذكرونا، هما ذكرونا لا فواتور لو تران داكشي، حنا خصنا نذكروا اللي ما ذكروش هما. لو فيلو حتى هي كنتنقلوا بها، الدراجه الناريه، لا موطو. شنو اخر؟ لو كاميون، الشاحنه. صافي. Je retiens autour du thème les vacances et le voyage، يعني حول الموضوع ديال السفر والعطل. il y a un lexique précis، كاين واحد المعجم لي خاص précis. le voyage voyageur، سفر المسافرين، سفارة agence de voyage وكالة الأسفار. العطل les vacanciers يعني المسافرين اللي المعطلين يعني اللي في عطلة. les billets de voyage يعني أوراق السفر ولا تذاكر السفر، لو باسبور جواز السفر. لي سوفونير ذكريات، لي بازار قلنا ديك المحلات اللي كتبيع ديكشي ديك تذكارات اللي كتمشي لشي مدينه وكتبغي تشري شي تذكار من ديك المدينه. لي ريزيرف دانيمو محميات الحيوانات. لي موزي المتاحف، لاغار محطه، لايروبور المطار، لو بور الميناء، لاغي دو بوس محطة وقوف الحافلات. لافيون طائرة، لو تران، لا فواتور، لو كار، لو تاكسي، لي موطو. هادشي كله عنده علاقة بالسفر والعطلة، كلشي كنحتاجوه في السفر وفي العطلة. لا بلاج، لا مونتاني الشاطئ، الجبال، لوبرج يعني المحميات، لوتيل، لا بونسيون إقامات، لا ميزون دوت يعني دور الضيافة. faire des randonnées يعني نديرو خرجات. ناجي سكيي، ناجي هي السباحة، سكيي يعني في الثلج بليسكي. بيشي الصيد. اسكالادي faire des safaris de la plongée sous-marine يعني الغطس تحت المياه. هادشي كامل هذا هو لو تيم ou bien le lexique thématique ديال le voyage et les vacances. ياك بحال دابا غنبغيو نديرو شي غيسي ولا شي هكا على لو فواياج ولا نكتبو شي باراغراف. هذا سي ان ليكسيك. شحال غادي نحتاجو بعض الكلمات من هاد لو ليكسيك هذا. ندوزو دابا نخدمو لا باج 45. مي زيليف نكملو التمارين ديالنا صفحه 45 من لو ليكسيك. جو مونطرين associe les mots ci-dessous à leur définition. عندنا هنا دي مو ياك وعطينا هنا لا ديفينيسيون ديالهم. شتي عطينا كلمات وعطينا لي ديفينيسيون ديالهم، كل وحده غادي ناسوسيوها في المكان ديالها. داكوغ كل وحده غادي نختاروها ونديروها في المكان ديالها المناسب. بيريود الاولى période pendant laquelle on est congé، يعني قالك الفتره اللي من خلالها كنكونوا في كونجي يعني كنكونوا جالسين ما كنخدموش ولا ما كنقراوش. شنو كنسميو هذيك لا بيريود دي فاكونس، لي فاكونس. داكوغ نحن في عطله on est en congé. هنا غنكتبو لي فاكونس. lieu où atterrissent les avions، المكان الذي تحط فيه الطائرات. هذا لو فيرب atterrir يعني تحط. atterrir جايه من terre يعني approcher ولا s'approcher de la terre. lieu où atterrissent les avions هو المطار. l'aéroport هو المطار. هادو نسيت ما شرحتهم لكمش. لا بلونجي سومارين هي الغطس تحت المياه. لي روندوني هي يعني لي بروموناد المساريات. لو باسبور هو جواز السفر. اون ريزيرف ناتوريل يعني واحد المحميه طبيعيه كيكونوا فيها الحيوانات. لي فاكونس العطل. اي لايروبور المطار. قلنا حنا هنا ليو او اتيريس لي زافيون هو لايروبور ياك المطار l'aéroport. activité nécessitant d'aller sous l'eau et de nager يعني واحد النشاط اللي كيطلب منا اننا باش نهبطوا تحت الماء ونعوموا. شنو هو الغطس؟ والغطس عندنا هنا شنو هو؟ هي لا بلونجي سو مارين.
لا بلونجي سومارين، الغطس sous-marine. يلا. Se promener à pied ou à cheval. هي هذا كتسارع على رجليك ولا sur le dos de cheval à cheval. هي randonnée. Randonnée. Document obligatoire pour quitter le territoire. يعني واحد الوثيقة ضرورية باش نسافروا ونغادروا الوطن، باش نسافروا خارج الوطن. بغينا نسافروا خارج الوطن شنو خصنا؟ لو باسبور، جواز السفر ياك. لو باسبور. lieu où vivent des animaux rares et protégés. المكان اللي كيعيشوا فيه بعض الحيوانات اللي قليله ومحميه. علاش كنديروهم في المحميات؟ باش كنحميوهم من الصيد والقنص، لحقاش كيكونوا قلال ديك لاغاس ديالهم كتكون قليله، باش كنحافظوا عليها من الانقراض. داكشي علاش كنجمعوهم في واحد المحميه، باش داكشي علاش سمات محميه، يعني كنحميوهم من الصيادين وداكشي. قلنا lieu où vivent des animaux rares et protégés. راه عندنا تما une réserve naturelle ياك، محميه طبيعيه. هنايا عندنا question numéro 7. tu veux voyager ياك، بغيتي تسافر. que dois-tu faire؟ شنو خاصك دير؟ قالك voici des groupes de mots relatifs au thème des vacances et des voyages. قالك عندنا واحد المجموعة د الكلمات عندها علاقة بالسفر وبالعطل. tu peux t'en servir يعني تقدر تحتاجهم تستعملهم pour écrire un petit paragraphe باش تكتب واحد الباراغراف صغير et répondre à la question. شنو هي لا كيسيون اللي غنجاوبوا عليها؟ هي هذه. قالك tu veux voyager que dois-tu faire؟ ملي بغيتي تسافر شنو خصك دير؟ هاد الكلمات غنستعملوهم باش غندير واحد باراغراف ونجاوبوا لهم على السؤال ديالهم. غتقول له ملي غنبغي نسافر ها شنو غندير وشنو غندير ا بارتير من هاد لي مو هادو. ها هو الباراغراف ديالنا. lorsque je décide de voyager، ملي كنقرر نسافر شنو كندير؟ انا هاد لي مو هادو كما قلنا جبدناهم من داك الجروب دو مو اللي عطينا. je décide de voyager d'abord je fais ma valise. اول حاجه شنو كندير؟ كنجمع الفاليز ديالي et je mets dedans ma trousse de secours وكندير فيها dedans هي داخلها، وكندير dedans هي داخل الفاليز ديالي كندير فيها et je mets dedans ma trousse de secours يعني الحقيبه ديالي ديال لي سوكور. شنو هما لي سوكور؟ هما الاسعافات الاوليه. كندير داكشي اللي ضروري، ديك الاسعافات الاوليه اللي خصنا يكون عندنا الدواء ديال السخانه، القطن، داكشي ضروري، بيتادين، هادوك هما لي سوكور يعني الاسعافات الاوليه. puis je réserve mon billet de voyage وكنريزيرفي التيكي ديالي et avant de partir je m'assure قبل ما نغادر كنتاكد que les documents de voyage sont bien classés يعني الورق اللي غنسافر بهم راهم عندي يعني مرتبين وراهم مجموعين et que j'ai assez d'argent pour gérer mon voyage ياك هاهي et que j'ai assez d'argent يعني عندي النقود، يعني عندي ما يكفي من النقود pour gérer mon voyage يعني باش ندبر السفر ديالي. داكوغ. انا خديت بعض الكلمات من ديك الجروب دو مو ودرت لكم ان باراغراف. قالك quels sont les papiers que tu dois emporter obligatoirement lorsque tu pars en voyage. شنو هما الوراق اللي خص يكونوا عندك ضروري من تكون مسافر؟ ملي تكون مسافر شنو خصك تهز معاك؟ اول حاجه لا كارت ديدونتيتي يعني بطاقه التعريف الوطنيه باش نعرفوك شكون انت. ربما توقع لك شي حاجه، يوقع الله يستر ان اكسيدون، ولا كتكون عندك لي بابي ديالك كنعرفوا الهويه ديال الشخص. ولا الا كنا غنسافروا خارج الوطن غنشدوا الطياره ولا شي حاجه خص يكون عندنا لو باسبور ياك. غنديروا لا كارت ديدونتيتي يعني بطاقه التعريف الوطنيه ديالنا. ليدونتيتي هو التعريف، كارت ديدونتيتي ناسيونال يعني الوطنيه اي لو باسبور جواز السفر ديالنا.
évalue كقولنا فيه complète les phrases avec une plongée sous-marine ولا des randonnées ولا l'aéroport ياك غادي نكملوا هاد لي فراز هادو بكلمه واحده من هادو كل وحده غتاخذ بلاصتها. قلنا بلونجي سومارين هي الغطس تحت المياه ولا في اعماق المياه. لي روندوني هما لي بروموناد اي لايروبور هو المطار. لا بروميير فراز سليم مي سا كومبينيزون يعني سليم كيلبس لا كومبينيزون ديالو. واحد لا كومبينيزون هي الكسوه اللي كنلبسوها من تحت حتى الفوق كتكون مشروكه سروال وطريكو كيكونوا ملاصقين. son masque et ses palmes لو ماسك ديالو يعني القناع et ses palmes لي بالم هما هادوك اللي كنديرو في رجلينا كيكون عندهم بحال باش كنديرو الغطس كتكون ملي كنبغيو نلبسو اللبسه ديال الغطس كنلبسوهم في رجلينا كيكونوا طوالين بحال الرجل ديال كبيره باش كتساعدنا بالعومان بحال الرجل ديال لا غرونوي ولا ياك. وهذاك لو ماسك اللي كيكون عنده فيه الاكسجين باش كيتنفس يعني لبس لا كومبينيزون ديالو دار الماسك ولبس هادوك في رجليه باش il va faire quoi واش اون بلونجي ولا غيتسارى بهم ولا لايروبور. بيان سور بلونجي سو مارين غادي يغطس هذيك اللبسه ديال الغطس. il va faire une plongée ياك سو مارين. سو هي تحت ومارين هي البحر. لينا مي اي لينا اي شي حاجه elle présente son passeport à l'agent de police يعني لينا راها في واحد البلاصه حنا غنديرو هي غادي يكون واحد لو ليو elle présente son passeport à l'agent de police كتقدم كلا كتعطي الباسبور ديالها لداك لاجون دو بوليس داك الشرطي اللي كيكون في المطار. يعني فينا هي واش راها في غوندوني ولا في لايروبور فين كنعطيو الباسبور في لايروبور. دونك اي لينا اي على لايروبور انها في المطار كتوري الاخر ديالها جواز السفر ديالها للشرطي. مراد اي تا شوفال il va faire des randonnées هي اللي بقات لنا. قلنا لي روندوني كنديروهم ابي ولا ا شوفال. il va faire des randonnées dans la forêt غادي تسارى غادي يدير دي بروموناد في الغابه. il va faire des randonnées dans la forêt. La dernière question كتقولنا écrit deux phrases qui sont en rapport avec le thème du voyage. عطي جوج ديال الجمل اللي عندهم علاقه بالسفر. انا غادي ندير لكم جوج نتوما تقدروا ديروا يعني ديروا داكشي اللي يوالمكم. جي باسي شي حاجه اللي عندها علاقه بالسفر. جي باسي de belles vacances ياك. j'ai passé de belles vacances فين ورزازات دوزت عطلة جميلة في ورزازات. الثانية le voyage par train السفر عبر القطار est très fatigant متعب جدا surtout إلا كانت المسافة طويلة. est très fatigant. صافي انا عطيتكم دو فراز نتوما يمكن لكم تحتفظوا بهذا ويمكن لكم ديروا داكشي اللي بغيتو. صافي مزاليف على بروشين سيونس ان شاء الله.